الله خلقك وكبك بين البشرية. ما شاء الله ما شاء الله. ايوه ايروبيك. وينك يا جين فوندا تشوف هالشوفه؟ ولو مال؟ بس وليه اخي خبصته سيارة؟ لا يلا طيري طيران عنده. جول جول جول. ما رح تحطمي لي طموحي. هايتي شو بصير لك انت فجأة هيك بتنهبل؟ بتصفري بدينتي مثل train السكة. 10 دقايق بخليك تذوب تصيري مثل عمود الخيزران. شوف قديش سمباتيك صرت. انت عم تحكي جد انك حبلة؟ لازم حبة لوحدة غيري ما بعرف، كل وحدة تحكي عن حالها. زفة الأربعاء 8:45 المساء على ال MTV. يا ميسي يا زلمة. أنا ولا ميسي؟